بعد قلبي. شلونك؟ زين. لك منين لك هذا الحساب؟ طاقين انتم بيايكم مو؟ اشتريته حبيبي. طلعتوا؟ بس حبيبي نسوي بيه مهمات حبيبي، نسوي بيه مهمات حبيبي. لك عاش، عندكم فلوس هواي مبين. اي بس حبيبي. من عندكم؟ ها. بس غالي الحساب، غالي الحساب غالي. صدق؟ والله. ليش اخذته؟ ب6000. شنو 6000؟ 6000 دولار؟ اي. بويا، انت من وين اهلكم؟